اللي قدامهم ده محاشي مش أكل عادي. ده محشي رز ودجاج ولحمة. الفكرة الصغيرين دولت اللي بتضرب ديت أمهم، بس هم عشان كبروا فهي ما خلاص بقى، يعني هي دلوقتي بتعتبرهم إن هم مش أولادها عشان هم كبروا. لما بيكبروا مش سبحان الله مش ما بيعرفوش بعض، بينسوا باين ولا إيه؟